راني حاسك بديتي تعشقي فيا، صح؟ ربيت عليك الكبده. والله غير ماني حوجي على حوجي، انا ربيت عليك الكبده يا يما خيتي. خوتي، والله غير سمحوا لي على بالكم، والله يا رب اغفر لي برك. اللي يغفر لك، شراك داير؟ كيف نكوبي ال live نروح نجيبهم. وين تروح؟ يعني نروح نقرا. هاي خلاص، اجو نقراو كيف كيف. درش عليا راني مهبوله، ما درش عليا راني مهبوله شويه. صح، على بالي على بالي، صح. نسقسيك حاجه. يعني بس غير sérieux، غير sérieux. تفضل. ما قريتيش كامل؟ يعني فاش حبستي قرايه؟ هنايا حبست quatrième année. سمعتي مبروكية في راسك، مبروكية انت زعما في راسك. تعرفي قانون سواج ولا لا؟ ما نعرفش. OK، parce que سؤال برك في العلوم وكذا منا، والله غير sérieux. حصة. تعرفي الشعيرات الدمويه؟ ما نعرفش. تعرفيهمش؟ ما نعرف والو انا، انا سقسيهم يقول لك انا نعرف، انا ما نعرفش. شحال الوزن تاعك؟ شحال نوزن؟ ما نوزنش. علاش؟ بزاف ماشي عادي. قولي لي اسكت، قولي لي اسكت، ربطيه ربطيه. شكون هذا؟ والله هذا اللي هذه معاك. طفله هاي جاوباتك، قالت لك كيفاش تقول ماما تسكت، كيفاش bébé صغير. خوتي، انا نكره الضجيج على بالكم، اقسم لكم بالله. انا كنت انا والله ما نجيب الاولاد، كنت نجيب طفل هكا يبكي، اقسم لك بالله كان ربطو. ما نحبش العياط وكذا، انا نحب الهدوء. اسمع، كنت انيميت على بالي بها، بصح روح معليش فوتها لك. اسمع، باش نسقسيك نفس السؤال طرحته على روحك، كي تجيب الدراري كيفاش دير لهم؟ انا والله ما راح نجيب دراري. هذا مكتوب ربي. إيه لا. زعما انا كنت حابه نجيب طفل، انا كنت حابه مع الصغر عندي كذا 20 سنه ونولد وكاع، هذه هي مكتوب ربي يا خويا، واش حدير؟ انت شحال تزوجتي وعمرك 19؟ قريب 19. شحال عندك ولاد؟ وحده عندها عامين عامين. عامين، 2019 وانت عندك. جبتها في 21، كان عندي 21. جبتيها في 21. شحال عمرك انت؟ انا في عمري 23 سنه. انت يجي تقول لي هكذا، انا تيجتك والده ومتزوجه وعندي طفله، رحت تزوج وجبت طفله. والله غالب، ما حبيتش وحده تعطيني ولا يعني يدها، ولا ما حبيتش تخليني، ما كانش وحدك شغل قاعدين يطلبوا فيا، يطلبوا الغلا، يقولوا لي انت ما عندكش دراهم كذا منها، كي فاهمه، وانا باه نجيب وحده نغبنها ما نقدرش. حاوجي، انا باغي ما تغبنهاش، معليش راح نتغبنوا انا وياك عادي، normal، نقدر نتغبنوا. هاي ضحك شويه. حيدي حيدي حيدي. يعني درت لك abonné. ما معنى تقربت لك l'abonné؟ ها روح. دوك نكسر. قالوا لي تسكني في الجلفه، صح؟ ها دوكا اللي في 18. تبقى وديد، انتم علاش تقولوا الجلفه وكذا؟ لا لا لا، شوف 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 شوف، ما كذبوش عليك، والله ما كذبوا عليك. زايده تما، متربيه تما، وبنتي من 17، دابا هاد 17. الله، عندكم الكباش؟ عندكم الكباش؟ شي دخلني في الكبيش خويا؟ الناس قلت لك ساكنه في تمرست، حاليا في تمرست، اما مستقره في ولايه بجايه. اختي خلطتيها لي، على بالك تمرست، بجايه، الجلفه. تمرست دارنا في تمرست، نعم، فوت رمضان في دارنا bien sûr، ومستقره حاليا في بجايه. بجايه وين؟ اوقعس؟ تيشي. تيشي. انا نحب لي يسكنوا قبلين البحر، ايه صح. عند سواسوا، عند الشط سواسوا. خلاص اسمع، نجي نعوم، ما نعرفش. نعوم. est-ce que انت تعومي ب la bouée ولا لا لا؟ Non. انا نحب هكا زعما تكون la bouée وندخل في وسطها وكاع. يا حوجي انا دايرين حصة تاع سباحه. لا شغل نتعلم، انا شغل نبغي شغل نكتشف المواهب وكذا منا امورات. سبحان الله، تكتشف المواهب داخل la bouée. معليش معليش، خلينا من هذه. Est-ce que ساكن في معسكر انت؟ اسمع، الطفل هذا اللي عندكم قرين وجهه، قول لي اسكت. تسمع ميمي، سوسم شويه. هاي والله، واش قلتي لي؟ ساكن في معسكر انت؟ واه، نسكن في la zone 8. Jamais جيت وما نعرفش بلاصه، كاش نهار نجي نزورك فيها. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله نزوروها. اسمعي، تعرضيني على فطور. اما في رمضان. لا، يعني نجي نفطر عندكم لا. ورا رمضان. ولا لا؟ ورا رمضان نعرضوك على الفطور. شكون اللي يخلص؟ وما خلص، هاي راجلي خلص. اخوتي، bien sûr، هاي الهضرة هي تخلص. اش بيك مقود؟ انا مش حلاب، انا ما نصرفش خوتي. L'essentiel، واش راح نقول لك؟ ها عرض روحو، bien sûr نخلص، ها قال لي عرضني على فطور. غير تعرضيني على crevettes، caviar، امورات، مش تخطيني طوليت. 3000 معقودة عند قادر عبد امارة. لا لا، انا نحب شغل la classe، crevettes، حوت، طايله. عندك على frites omelette. هي صح خوتي، اصلا كامل راح ناكلوهم ونخراهم، يعني عادي. اميره. نعم. ما نكذبش عليك، راكي تهضري معايا بنيفك ولا شنو؟ نيفك راه داخل عندي، كيف وياك؟ امير، معليش نروح نبول ونجي، نروح نبول ونجي، معليش. Normal، ما قعدتش بيناتنا حشمه، لا غير دوك قطعنا الحشمة شويه، صرنا بزاف، روح خويا. معليش نشوف. لا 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 لا، نزيد نقعد معاك، فهمتي؟ Parce que نخاف نروح نبول تبدل الامورات. خلينا، اسمعي، ديري filler انت؟ Filler؟ علاه؟ ايه، filler. آه. طبيعي. طبيعي. فهمتك واش قصدك، طبيعي من عند ربي. لا، قصدي على شفايفك، شواربك برك، مش قصدي ايه، على حاجه. بالي بيها، قصدي عليهم لا ندير filler، قلت لك لا. OK، الله يبارك. وتكبير الارداف كاين؟ كلش طبيعي. خلينا ندير الهضرة دي، دخلنا في رمضان، الله يهدي ما خلق، اللهم اني صائم، الله رمضان، اللهم اني سمحوا لي والله غير ما نزيدش نعاود. والله تحبوا نجبدها لكم؟ لا لا، والله غير سمحوا لي، والله غير غواتني خوتي، والله غير الشيطان راه داخل بيناتنا. سمحوا لي على هذو الامورات وخلاص. في رمضان. لا والله غير حسيتي الشيطان، صح؟ اسمعيني اسمعيني حاجه. يعني انا اغواء بالنسبة للناس كل الشعب. يخلوك يعني تخرج من تروحي تخرجي برا، يخلوك داركم؟ شكون هادو؟ انا نقول الشعب، انا ساكنة وحدي ويقول لي خلوك. نحن ساكنة وحدك، نشوف الدراري كذا منا، الاخرى داخله والاخر خارج. امين امين. ديري يدك هكا، شنو يدك؟ امين امين. اه. دقيقه، بكره نكوبي ال live، نعاود نطلع. آه. OK. ما تطوليش معاها.